السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في الفيديو اللي كان ديال ديزيكسبليكاسيون ديال لو بلان كونطابل ولا لي كونت ثم لي كلاس ديال لو بلان كونطابل. دونك شفنا لي كونت دو سيتوياسيون اللي هما لا كلاس 1 et la classe 2 et 3 et la classe 4 et 5. Donc ce sont des comptes ديال situation ou اللي كيهمو le bilan. Donc من هاد لا كلاس كنديرو لا ديتيرميناسيون ديال لو بيلون. دونك في هاد الفيديو هذا غنحاولوا نشرحوا اولا نديرو دي زيكسبليكاسيون على لو كونت اولا لي كونت ديال لا كلاس 6 و 7 اللي هما لي كلاس ديال اولا لي كلاس ديال لو سي بي سي وهما لي كونت ديال جيستيون. دونك هادو كيتسمى دي كونت دو سيتوياسيون وهادو كيتسمى لي كونت دو جيستيون. دونك بالنسبه لا كلاس 7 et la classe 6 اللي كتواجد في البلان كونطابل دونك هي هذه. دونك سي اون كلاس لا كلاس 6 سي اون كلاس دو شارج. دونك بالنسبه لي شارج هما التحملات اولا المصاريف ديال الشركه، والمصاريف ديال الشركه كينقسموا الى عده انواع. فالنوع الاول مثلا هنا كنشوفوا لا روبريك 61 اللي هي لي شارج ديكسبلواتاسيون. دونك هاد لي شارج ديكسبلواتاسيون كيختلفوا على لي شارج فينانسيير اللي هما لو 63 ثم كيختلفوا على لي شارج نون كورون اللي هما 65. دونك بالنسبه لي شارج ديكسبلواتاسيون اللي كيتميزوا بهم هو انه سو سون دي شارج اللي كيكونوا بواحد لا فريكونس اللي هي متعدده بالنسبه للشركه دون اون اني. دونك ما يمكنش مثلا هاد لا شارج ديرها لاني pour une seule fois, ديرها لا سوسيتي pour une seule fois. فهاد لا شارج كتخلصها با مال دو فوا، يمكن تخلصها كل شهر او لا كل 15 جور او لا، سا ديبون على لاكتيفيتي ديالها. ناخذوا هنا دي زيكزامبل. باغ اكزومبل بالنسبه للاشا دو مارشانديز اللي هو لو 71 اللي داخل في لو بوست ديال اشا روفوندو دو مارشانديز. فلي زاشا دو مارشانديز سو سون دي شارج ديال الشركه اللي كديرهم او اللي كتخلصهم pas mal de fois dans un mois par exemple. Donc c'est une charge d'exploitation. Donc اي حاجه هي exploitation donc كتكون courant، يعني كتكون واحد لا فريكونس اللي هي مثلا متعدده بالنسبه لو موا ديال لاكتيفيتي بالنسبه للشركه. دونك كاينين كذلك les achats de matières premières quand il s'agit d'une entreprise de production par exemple. ثم كاينين les achats des emballages، كاينين les achats de matières et fournitures او لا les achats non stockés de matières et fournitures اللي كنقصدوا بهم مثلا الماء والضوء. دونك هادو سو سون دي فري اللي كتخلص لا سوسيتي اشاك فوا ملي كتوصلها مثلا لا فاكتور. بالنسبه ان اوتر اكزامبل باغ اكزومبل لوكاسيون اي شارج لوكاتيف. دونك هاد ليكزامبل هذا اللوكاسيون كتعرفوا بلي اللوكاسيون اولا الكراء كتخلصوا لا سوسيتي في كل موا. ثم كنشوفوا كذلك لا ريمونيراسيون. هنايا لا ريمونيراسيون دو بيرسونيل، ريمونيراسيون دو بيرسونيل. دونك لا ريمونيراسيون دو بيرسونيل هي الخلاص ديال الخدامه. دونك حتى هادو كيتخلصوا شاك موا. ثم كنشوفوا كذلك لي سيرفيس بانكير هما دي فري اللي كنخلصوا لا بنك شاك موا كذلك. دونك كتلاحظوا بلي هنايا كاين واحد المجموعه ديال المصاريف اللي كنخلصوها في كل شهر. بالنسبه لي شارج فينانسيير دونك هادو سو سون دي شارج اللي كيتعلقوا بواحد الوضعيه اللي هي مثلا متعلق يعني في لو كوتي فينانسيير. باغ اكزومبل مثلا نشوفوا ليكزامبل الاول اللي هو انتيري دي زومبران اي ديت. دونك لي زانتيري على لي زومبران. دونك كتعرفوا بلي لي زانتيري كيتخلصوا كل عام ملي كنرجع واحد لا بارتي ديال لومبران كنرجع معاها واحد لانتيري. دونك هاد لانتيري هذا كيتعتبر اون شارج بالنسبه لا سوسيتي. ثم باغ اكزومبل perte de change. دونك بالنسبه لا بيرت دو شونج كتعرفوا بالنسبه للشركات اللي كيديروا مثلا اللي كيديروا ليكسبور. فهادو مثلا بارفوا كيتلاقاو مع العمله مثلا نزلات او لو مونطون ديال العمله مثلا ولا الديفيز نزل، فهنايا كتكون واحد لا بيرت بالنسبه للشركه. دونك هذا كاكزومبل بالنسبه لي شارج فينانسيير. ندوزو لاخر حاجه في لا كلاس دي شارج اللي هي لي شارج نون كورون. دونك بالنسبه لي شارج نون كورون هادو سو سون دي فري ولكن ما كيكونوش
يعني ما كيكونوش كل مره بالنسبه لا سوسيتي، فكيجيو واحد المره في شحال بالنسبه مثلا كاكزامبل ديال لي بيناليتي اموند فيسكال. دونك لي بيناليتي هما مثلا الغرامات الماليه اللي كتخلص لا سوسيتي على مثلا واحد المخالفه في المجال الضريبي، او لا اون بيناليتي مثلا بينال، او لا اون بيناليتي فوالا اون بيناليتي بينال اللي كاينه في لو كونت 65 93 83. دونك هاد لو كونت هذا لي بيناليتي اموند بينال في الحاله مثلا فاش كيكون مثلا اكزامبل واحد الشيفور مثلا دار واحد المخالفه طرقيه، فالشركه كتغطي هاد المخالفه هذه، وكتكون كتكون مره في شحال. دونك شي حوايج اللي هما ما كيتعاودوش بزاف ديال المرات، دونك داخلين في لي شارج نو كورون. دونك اون جينيرال هادو هما لي فخي اللي كتخلص الشركه، ومع لي زيكزامبل مع لي زوبيراسيون كنكتشفوا كل كونت لاش كيليق. واخر حاجه كنشوفوها هنايا هي لا rubrique 67. Donc la rubrique 67 فيها les impôts sur le résultat. Donc l'impôt sur le résultat هو الضريبه على الدخل اللي كنخلصوا في لافان ديال ليكزارسيس كونطابل. دونك حتى هي بالنسبه للشركه سي اون شارج. ننتقلوا دابا لا كلاس 7. La classe 7 اللي هي لو كونت دو برودوي، سو سون لي زافونتاج او لا سو سون هما الفلوس اللي كتدخل الشركه. دونك اي حاجه كتربحها الشركه فكتدخل في لا كلاس 7. دونك parmi les produits مثلا ديال l'entreprise هما لي فونت دو مارشانديز. دونك لي فونت دو مارشانديز فطبعا هاد الشركه هذه باش تحقق واحد الربح فولا بد انها دير واحد المجموعه ديال المبيعات ديال لي مارشانديز ديالها. ثم exemple هنايا les ventes de produits quand il s'agit d'une entreprise par exemple de production. ثم par exemple les ventes du produit accessoire، يعني ملي كدير واحد لاكتيفيتي اللي هي accessoire par exemple مثلا كدير لاكتيفيتي ديال الفونت دو مارشانديز كوم اون اكتيفيتي برينسيبال، فهذه كتدخل ليها واحد المدخول اللي هو مثلا منتظم. ممكن انها دير واحد لاكتيفيتي اكسسوار باش انها تزيد من لي برودوي ديالها. باغ اكزومبل في لو بلان كونطابل قال لكم هنا لوكاسيون دي في روسو، باغ اكزومبل كتكري واحد المحل او واحد الارض اللي كتكون مكتوبه بسميت الشركه، فهذا بالنسبه ليها دخل. كوميسيون اي كورتاج روسو، ملي كتكون الشركه دايره واحد المهام او واحد المهمه لواحد الطرف اخر فكتاخذ واحد لا كوميسيون اكسيتيرا. pour et frais accessoires facturés اللي كاينه في لو 71 276. دونك هاد لو كونت هذا ديال لو pour et frais accessoires facturés كونت ملي الشركه كيكونوا عندها لي ماتيريال دو ترونسبور ديالها اللي كتستغلهم هي في ليكسبلوطاسيون، مي باش تدخل واحد او باش تحقق واحد الربح اخر فكتكريهم او لا يعني كتعطيهم دوطخ سوسيتي، وكوم سا كتنتج او لا كتاخذ من هاد لو سيرفيس هذا ان برودوي بالنسبه ليها. دونك هادو سو سون دي برودوي اللي داخلين في ليكسبلوطاسيون، يعني اللي هي شي حاجه اللي هي دوريه دائما بالنسبه للشركه. لي برودوي فينانسيير هناك كاينين شي حوايج اخرين اللي كيتعلقوا بدي برودوي اللي هما مداخل ولكن كي عندهم واحد الطابع اللي هو مالي. باغ اكزومبل هنايا غنشوفوا لي ريفوني دي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك فوالا لي ريفوني دو تيتر دي بارتيسيباسيون اللي هو تقريبا اول كونت في لا روبريك 73. هاد لو كونت هذا سو سون دي ريفوني اللي كيجيونا من الاسهم. كتعرفوا بلي تيتر دو بارتيسيباسيون اللي ديجا شفناهم في لا كلاس 2 وبالضبط في لا روبريك ديال les immobilisations financières. دونك هاد لي تيتر دو بارتيسيباسيون حنا اصلا علاش كنشريوهم؟ غير باش حنا نحققوا واحد الارباح او لا واحد لي ريفوني اللي كيرجعوا بالربح على الشركه. اكزامبل اخر مثلا les impôts les intérêts عفوا les intérêts et produits assimilés. دونك كما حنايا كنخلصوا دي زانتيغي على لي زومبران اللي كنشدو، فممكن اننا نعطيو دي زومبران وكنشدو عليهم دي زانتيغي. دونك هذا سي ان ريفوني بالنسبه للونتربريز. دونك اكسيتيرا. دونك هادو سو سون دي برودوي الارباح او لا مداخل اللي هي ذات طابع مالي. ثم كاينين لو 75 اللي هما لي برودوي نو كورون. دونك بالنسبه لي برودوي نو كورون كما قلنا بالنسبه لي شارج كاينين دي فري اللي هما ما كيكونوش بصفه دوريه، فحتى دي برودوي ممكن انني ندخل فلوس من شي حاجه ولكن ماشي هاد الحاجه ما كتكونش دائما شاك اني. دونك كتجي واحد المره في شحال. اكزامبل مثلا برودوي دو سيسيون دي ليموبيليزاسيون، ان برودوي واحد الربح جاني من البيع ديال واحد ليموبيليزاسيون
que ce soit une mobilisation incorporelle ou bien corporelle. Donc كنبيع واحد الموبيليزاسيون باغ اكزومبل كيكون عندي واحد لو ماتيريال دو ترونسبور. هاد لو ماتيريال دو ترونسبور يعني ما بقاش صالح للخدمه فكنبيعو وكندخلو منه واحد لو برودوي. دونك هذا كيتسمى ان برودوي نو كورون. اي بيان سور ماشي كل عام غيكون عندي ان ماتيريال دو ترونسبور اللي غنبيع باسكو لاكتيفيتي ديالي ماشي هي هادي، ماشي هو البيع ديال لي ماتيريال دو ترونسبور باغ اكزومبل. Donc c'est une subvention d'équilibre. La subvention d'équilibre ربما كاين فيكم اللي غيطرح واحد السؤال علاش كنلقاو هاد لا سيبفونسيون ديكيليبر في لا كلاس 7 ثم كنلقاوها في لا كلاس 1. دونك بالنسبه لا كلاس 1 كاينه اون سيبفونسيون دانفستيسمون. دونك هذه اون سيبفونسيون اللي هو واحد الدعم اللي كيتعطى لونتربريز ملي غدير لانفستيسمون ديالها لور دو كرياسيون. بالنسبه لا سيبفونسيون ديكيليبر دونك هذه واحد الدعم اللي كناخذو ملي مثلا كنحس بلي الشركه يقدر دير فايت، يعني من اكتيفيتي في الشركه عيانه بزاف باش انني نعاود نحيي الشركه، فكنشد واحد الدعم من واحد الطرف اللي هو بهذا الدعم ممكن انني نحيي لاكتيفيتي ديالي. دونك هذا سي با اون سوبفونسيون دانفستيسمون ولكن غير باش نشد ليكيليبر ديال لونتربريز باش ما تطيح باغ اكزومبل. دونك بالنسبه لهذا سو سون دي برودوي نون كورون. وبالنسبه لهاد جوج لي كلاس فما كنخدموش بهم لو بيلون كما قلت لكم كنخدمو لو سي بي سي اللي هو ان تابلو كي سير ا ديتيرميني لو ريزولتا دو فان ديكزارسيس واللي غنشوفو معكم ان شاء الله في لي فيديو الجايين بالنسبه لو سي بي سي. دونك بالنسبه لا كلاس 8 هادي سي اون كلاس دو ريزولتا. دونك هادي فقط كنحسبوا بها اولا سي سون دي كونت اللي كان انغوجيستريو فيهم لي ريزولتا. دونك لا كلاس 8 سي اون كونت de résultats et bien sûr كتدخل حتى le CPC. donc بالنسبه لهاد لا كلاس هادي فيها فقط les résultats financiers, résultats courants, non courants, avant impôt et résultats après impôt. وهاد les résultats كما قلنا لكم غنشوفوهم في لو طابلو اللي كيتسمى لو سي بي سي اولا لو كونت برودوي شارج. اي بالنسبه لا كلاس 9 اللي هي واحد لا كلاس اللي نتوما ما غتستعملوهاش بيان سور بالنسبه لا كونطابيليتي جينيرال حيتاش متعلقه بلا كونطابيليتي اناليتيك حتى هي داخله في لو بلان كونطابل. اي فينالمون غنلقاو باللي كاينه لا كلاس 0 اللي هي لا كلاس دي كونت سبيسيو. وهاد لا كلاس هادي حتى هي ما كتستعملش غالبا حيتاش هي فيها دي كونت اللي هما اكسبسيونيل وكيتعلقوا فقط بلوفيرتور مثلا ديال لو بيلون. فوالا دونك هادشي اللي غنقولو بالنسبه لو بلان كونطابل. دونك عندنا 8 ديال لي كلاس اللي خصنا نميتريزيوهم وغنشوفوهم معكم في الكور ديال لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل. وبالنسبه للموفمون ديال لا كلاس 6 اي لا كلاس 7 بالنسبه لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل وهو لوبجيكتيف ديالي ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله غنشرحوا كيفاش كيتموفمونطا اولا كتموفمونطا لا كلاس 6 اي لا كلاس 7. دونك حاجه اخرى غنشير ليها بالنسبه لو بلان كونطابل. فينالمون انا البلان كونطابل كيتقسم لجوج الاقسام، فغتلاحظوا بني لا كلاس واحد معاوده على جوج مرات فقط لان البلان كونطابل مقسم لان موديل اللي هو نورمال اي ان موديل سامبليفي. دونك كتشوفوا بالنسبه لا كلاس واحد هنايا فما كتاخذش لينا واحد ان غران ديسباس. علاش؟ حيتاش كيخدموا بها فقط لي زونتربريز اللي عندهم واحد لاكتيفيتي اللي هي سامبل اولا لي بوتيت زونتربريز. دونك حنا ما كنخدموش بهذا الطرف من لو بلان كونطابل حيتاش ما كيعممش لينا اولا ما كيجمعش لينا جميع الحالات ديال لي زوبيراسيون اللي ممكن انها تقوم بها الشركه. وحنا كنخدموا فقط في لو بلان في لو موديل نورمال اللي كيطرق لجميع الحالات ديال les opérations réalisées par l'entreprise. Merci de votre attention.